هل اشتركوا قبل مشاهدة الفيديو، like الفيديو، اشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى كل شيء يوصلكم جديد مع التوضيح. مثل ما تعودين ننقل لكم اخر الاخبار ونوضحها لكم. بعد ما نشرنا لكم الفيديوهات السابقة نتائج الامتحانات التمهيدية طلاب السادس الابتدائي، نشرنا لكم الرصافة الاولى، بعدين الكرخ الثالثة، وبعدين محافظة واسط، وبعدين الكرخ الثانية. هذه الفيديوهات السابقة وكذلك على قناة التليجرام. اما المحافظات اللي اجن جدد والمديريات نشرناها لكم طبعا على التليجرام، رابط قناة التليجرام بالوصف والتعليق، دخلوها، كل الروابط نشرها اول باول، بعدين نجمعها ونسويهن فيديو لين ما يصلكم اشعار. المهم بعد هذه الفيديوهات اللي نشرناها على اليوتيوب، نشرنا لكم بغداد الرصافه الثانية، وكذلك محافظة نينوى، وكذلك محافظة الديوانية، وكذلك محافظة كركوك، وكذلك محافظة ديالى. يعني صار أغلب المحافظات مطية النتائج مال الامتحانات التمهيدية طلاب السادس الابتدائي 2023، رغم ما صار لها غير ساعات يعني من انتهت الامتحانات. كلكم تعرفون انه يوم امس يعني هي انتهت اخر امتحان لطلاب السادس الابتدائي الدور التمهيدي، لكن انه كلكم تعرفون والتوضيح وضحناه انه كل مديرية تخلص التدقيق تنشر النتائج لطلابها، يعني ما تتاخر. هذا بالنسبة لطلاب السادس الابتدائي الدور التمهيدي. المهم اما بقية المحافظات بعد لحد الان، اكيد انه اول ما راح تنشرها راح نشرها لكم على التليجرام، وبعدين ما تنجمعها نشرهن على اليوتيوب. وكذلك حتى اذا اجى النتائج مال السادس اعدادي والثالث متوسط في الايام القادمه، هم اول باول نشرح، دائما نشر لكم النتائج والاخبار والقرارات وكل شيء ان شاء الله. المهم جميع الروابط، بالنسبة للروابط الناشرها لكم المحافظات السابقة والمدارس السابقة اللي هن الاربعة وما اعرف ايش قد، هم راح اخليها بهذا الفيديو بالوصف اول تعليق. وبالنسبة لذن المحافظات والمديريات الجدد اللي ما ناشرينها على اليوتيوب بس ناشرينها على التليجرام، ان هن الرصافه الثانية ونينوى والديوانيه وكركوك ودياله، كذلك هم كل الروابط يعني من اول ما بدوا يعطون نتائج الطلاب السادس ابتدائي لحد هذه اللحظه، جميع الروابط راح اخليهن بالوصف وباول تعليق لهذا الفيديو. فكل التوفيق لكم يا رب، وهمات اي محافظة واي مديرية تعطي النتائج احنا همات راح نشرها لكم. فلا تنسوا اللايك والاشتراك وتدخلون قناته على التليجرام، رابطها بالوصف والتعليق، وكل الروابط بالوصف باول تعليق. موفقين.